ما الخير يا معلم؟ بقول لك ايه، قلت لك مكان النهارده يا معلم. هو بيتكلم ليه ده كده؟ ايه ده؟ ماله ده كده؟ اما اشوفه. صباح الخير، امورني. قلت لك مكان النهارده يا معلم. شوي ولا تحمير؟ ايه؟ شوي ولا تحمير؟ معلم عيلتك بالتاني بتقول ايه؟ شوي ولا تحمير؟ يا معلم انا عندك وكمان اطرش، يعني ما شاء الله ربنا مش حارمني من اي حاجه. عيلتك بس سنه اللي دماغك يا معلم. طب انت عايز ايه على الصبح؟ عايز ايه؟ بقول لك الفراخ عايزها شوي ولا تحمير؟ انا باكل لحمه حمير، تصدق اللي انت سابق كوبايه العصير يا معلم؟ بتقول ايه يا؟ بقول لك استبح على الصبح. لا لا يا معلم، انا بكلمك عن الفلاك الكوبايه ده مش داخل عليك يعني. طب انت عايزها شوي ولا تحمير؟ يا معلم انا بكلمك عن الفراخ البيضه يا معلم. اللي انت عايزه هحضرهولك. سلام عليكم يا معلم. سلام ورحمه الله وبركاته. اخوك عايز حاجتك انت كده صح؟ حضرتها لك يا كلها. معلم انا جاي الاول يا معلم، المفروض انت الاول، انا اطلب لك بطه من زمان يا معلم، ولا انت رايكم ايه يا جماعه؟ طب انت عايز ايه دلوقتي؟ انا تمثيلي الاول يا معلم. طب انا عارف طلبك وعارف طلبه، اخلص لكم حاجاتكم. لا حول ولا قوه الا بالله. يا شيخ في ايه يا ابني؟ الحقنا يا رب. يخرب بيتك يا عم، في ايه؟ واحد اخنف والتاني مش فاهم منه اي حاجه ولسه استباحه ما يعلم بنا ربنا. ايه ده؟ خش شبهوتك ولا اتصرف معاهم؟ ما نخش. سلام عليكم. انت اتحولت يا ابني ولا ايه؟ في ايه يا منى؟ بقول لك عايزين فلاك بطه مسويه، مش عايز اقول مش عايز اعد المثيل الاول، برطمان النوتيلا اللي جنب المندي ده اعمل ايه طيب انا؟ يا خبر اسود، كل ده وانت عايز ايه؟ مش قاتلك بما حاجه. يا حول. شوف يا راجل، صدقت يا راجل، يخرب بيتك، عملت على نفسي. بقول لك ايه؟ ايه؟ وحد الله كده، انت اهو خش جوه القهوه وانا هتصرف. تعالى اما بنشوف الموضوع ده بعدين. يلا بالسلامه. خش جوه القهوه، القهوه هنا. اما نشوف الموضوع ده بعدين.